زينة، زينة الطماطم التونسية، تودكم بأبن ما فما من أطباق تونس الزمنية. في تبعني مع زينة، الشيف تيسير باش يذوقكم أبن les plats من كامل تراب الجمهورية. إن شاء الله تونس ديما زينة. انا ما نفهمش على الاخر فك حكاية الالماس والاحجار الكريمه، اما اللي متاكد منه اللي سميوها جوهره الحقيقة ما جابهاش، على خاطر نحسها اغلى برشا. انا اليوم في مدينة فيها البحر، فيها الجو، فيها العبيد الباهيه، فيها الماكلة البنينه، فيها برشا حاجات حسيلو بالحق، معناتها هي elle regroupe. انا pour moi le patrimoine تاع تونس الكل هكا هني concentré في البلاد هذيا. انا اليوم في سوسة ويلزمني نرقى الخناخش نتاع الماكلة تاع سوسة. قالوا لي امشي لدار قمر، هاني مش نمشي لدار قمر، غاديك تو يفسروا لي شنو نعمل. انا عندي فكرة شويه، ما خلينا نزيد نثبت، ناخذ les recettes كالعادة نروح ونطيبوهم عندي. هيا تبعني. دنيا فن وكيف وعيشة بنينة وعيشة بنينة، دنيا فن وكيف وعيشة بنينة وعيشة بنينة. تبعني نبني والدنيا زينة، دنيا زينة، دنيا فن وكيف وعيشة بنينة وعيشة بنينة. تبعني نبني والدنيا حرة، في سماها نضوى والشمس وقمرة. تقتل بلاصة أقسم بالله العظيم، منظر مش normal. هاني خلطت لدار قمر به، توا باش ندخل باش نقابل مولاتها اللي هي non seulement مولات الدار والطيب وتعرف الماكلة الزمنية السوسية. برا هانا تو نشوفوا الخنيخش نتاع الماكلة السوسية ونقول لكم بعدها. تبعني. تبعني دنيا فن وكيف وعيشة بنينة وعيشة بنينة. madame merci beaucoup على l'accueil، تبارك الله خيرات ربي، محلاها البلاصة من دار قمر. تعرف تقولش عليا عامل un voyage dans le temps، والله بلاصة زمنية. تشرف بيك. عايشك. دار قمر وانت نتشرفوا. مدام قمر، donc la liaison ساهله، ما قدم لي روحك. قمر غشام، من سوسة، صاحبة مطعم ومقهى دار قمر. تشرف. موجود في سوسة المدينة. انا راني شفت انستغرام تاعكم، دخت بتصور الماكلة. Donc spécialité نتاعكم شنو هي؟ أنا شفت نعملوا les حاجات. plats tunisiens، نعملوا ماكلة زمنية تونسية، نعملوا كسكسي، مقرونة، روز، كل شيء. انا جيتك بالذمه على الماكلة السوسيه. OK مرحبا. وزدت توا عرفت اللقب نتاعك. اسمعني يا جماعة، راهو دار غشام اللي يقصد دار كبيرة، معناتها دار غشام، غشام راهو البلدية نتاع سوسة. عايشك donc بارك الله نتخيلك فيك. تعرف الاطباق نتاع سوسة وتعرف الخنيخش انا نقول نتاع الماكلة السوسيه. احكي لي على الماكلة السوسيه شوية، ايش عندكم؟ والله عندنا نعملوا طبيخه برشا، tout ce qui خضره، نعملوا طبيخه لفت، طبيخه كرنب. هاي طبيخه لفت نعرفها، ذقتها مرة في الوراق نتاع اللفت، ياسر بنينة، بنينة. تجيب الهريسه العربي. هاي. و معناها تتاكل في طبيخه كيما المرقه والا تعمل في كسكسي. D'accord. كسكسي بالخضره نقولوا احنا، كسكسي بالكرنب. عندكم حاجات في رمضان الفطاير هذوكم ياسر بنين. نعملوا فطاير الصفر هذوكم بالزبيب بالكركم ولا بالزعفران. Exactement. اسمعني، عندكم في العيد حاجة تعملوها؟ نعملوا في العيد التشيش. هذيك. هذيك بنينة. هو en fait شوربة، وفي الاخر نحطوا سميد، مش شوربة معناها نحطوا سميد باش يتعدى العام جاري و في الربيع عندكم حاجة؟ اي. الشكشوكه الخضراء هذيك شنو فيها؟ ياسر بنينة. فيها الفول، فيها الحمص. D'accord. انا نتذكر مدام والله كليتها مرة الشكشوكه هذيك نتاع مايو، هي يبدا فيها الفول الاخضر والبصل الاخضر والثوم الاخضر، وفما قرعه تسميوه هنا في سوسة القرع الاخضر، احنا نسميوه. قرع بوشوكه. بوشوكه. يقولوا. صحيح. هذيك هي. به، شنو اخر عندكم؟ شنو حاجة اخرى مدام؟ نعملوا الشبتيه زاده في هاي سوسه. هاي هذه. Exactement. هذيك قبيليك نحكي معك، ماذا بيا وقتاش نكملوا باش نهجم معناتها. بالحق الشبتيه نعرف اللي انتم عندكم plusieurs régions هنا في سوسه. Exactement، سوسة فيها تبدا من نفيضه توفى في سيدي عبد الحميد. سيدي عبد هذيك نعرفها، اما انا نحب ال recette كيفاش تعملها الشبتيه نتاعكم هنا كيفاه؟ هذه نتاع سوسة نحطوا فيها معدنوس والبصل de préférence الاخضر هذاك الربع. الربع، اي بنين هذاك اي. Donc يتعجن الكل مع بعضه ونحطوا معاهم السميد احرش. وتجي حارة. نحطوا كل واحد شنو يحط في حال، فما يحط فلفل احمر، فما يحط هريسه، معناتها au choix bien sûr. وباش تلموها؟ بالعظمه، عظمه ولا زوز، ça dépend من ال quantité، وتتعجن الكل مع بعضها، من بعد تتفرتح وتتقلي في الزيت. باهي، ومن بعد كيفاش تقدموها؟ ومن بعد نقدموها هكا، يا اما شايحه، فما شكون يحبها هكا شايحه، وفما شكون يعملها صوص. باهي، الصوص كيفاش تعمل؟ الصوص تعمل تقلي الثوم، تحط بزيت ثوم de préférence، وتحط الطماطم concentrée وكان تحب. قف غادي، طماطم concentrée هذيك. باهي، انا ما جيتش يدي فارغه، جبت لك معايا حاجه. عايشك. D'accord، انا نحبك تجرب تعمل الصوص من هكا، واي حاجة تجيب ال tomate concentrée ماذا بيا تجرب طماطم هذه طماطم اسمها زينه. الطماطم هذه عمرها اقل من bébé، معناتها عمرها 7 شهور، فهمت؟ Non seulement في 7 شهور خذيت saveur de l'année 2025. ما شاء الله، oui. معناتها في 7 شهور، راهو العباد يقعدوا سنين باش يخلطوا. فهمتك، معناتها c'est un bon produit. C'est pour moi وانا على ضمانتي. اعز طماطم توا موجودة في تونس. D'accord، ونحبك تجربها ومن بعد كلمني قل. OK. انا متاكد اللي دار قمر باش تولي ما تستعمل كان زينه. اي ان شاء الله. ان شاء الله، وتنخلي لك une quantité. عايشك، merci beaucoup. شوف انا توا. حتى الاسم محلاه هو زينة. يفضلك يفضلك، كان تشوف قمر. عايشك. زينة وقمر زوز اسامي به. الزمنيين عارف. Justement، en parlant de قمر، بربي انتم اللي تفرجوا فيا يجيو لدار قمر عينيك مغمض، لازم تتعدى من هنا. انا مادام بقى لي كان نقول لك merci beaucoup encore une fois. مرحبا بك. انا تو امنيتي الحقيقة بيناتنا نقص الكاميرا يزي، خلينا نذوق خاطر ما عادش نجم. Donc merci beaucoup. عايشك. وما تنسيش جربها وكلمني. D'accord. OK. Promis. دنيا زينة، دنيا زينة. دنيا فن وكيف وعيشة بنينة وعيشة بنينة، دنيا فن وكيف وعيشة بنينة وعيشة بنينة. هذه كانت الاجواء في سوسة. تعرفوني انا وقت يجي وقت المرواح نبدا متقلق شويه، خاطر ماذا بيا نزيد نقعد نزيد نتعلم برشا حاجات. راهو في بلايص كيما هكا قد ما نقعد نزيد نتعلم قديش غنية التراث نتاع الاكل نتاع تونس. والله كل ما نزور بلاصة نزيد نتاكد. انا توا كنت في دار قمر، خديت les recettes اللي حاجتي بيهم، توا نقعد مع روحي شويه، نمشي للاستوديو تا نعملوا recette بنينه على الاخر. انت تعرف تعمل؟ تبعت. يا حرة في سماها نضوى والشمس وقمرة، في ثراها نحيا ووردة وزهرة، ونعيش في جوها المسحور عصفورة وعصفور، عيشة بنينة. تبعني. بنت سواني تونسية ضاوية راوية من ميتها، حمرة على لون المحبة، تسلم ليديات اللي جناتها والصنافة اللي خذاتها حكرتها، وسر ماكلتها ردتها، اللي يشوفها يعشقها واللي يذوقها يشهد لها. طماطم زينة، حرثنا زرعنا حمرنا سقينا صبرنا جنينا، وبأجود أنواع الطماطم جينا. زينة. زينة الطماطم. اهلا بيكم يا خويا، ملا سوسة ملا جو ملا عبيد ملا ماكله ملا شيخات، كل شيء سوسة. باه انا من سوسة اخترت باش نعمل شبتي، اقسم بالله العظيم زوز اخوه بنات كل واحد طيبها حاجة. يا ودي من كل دار نمشي لها واحد يعطيني recette، هبلوني راه. شبتيه نتاع مستير مش كي نتاع سوسة، مش كي نتاع مساكن. يا اختنا احنا في سوسة بير الشباك الشبتيه نتاعهم مش كيما قباجي. اسمعني، انا توا خذيت شوية هكا افكار منهم الكل. اقسم بالله فما شكون قال لي بالليل، الاخر قال لك تحط فيها الحمص، الاخر قال لك السلق. باش نعمل شبتيه مش تاع سوس تاع تيسير تبعنا. الدنيا حرة في سماها نضوى والشمس وقمرة، في ثراها نحيا ووردة وزهرة. باهي اول حاجة انا ال logique تقول لي شبتيه نحط شبت. اول حاجة باش ناخذ كسكيس كيما هكا تنقول لكم عليه الكسكيس، باش نحط هاني قصيت شوية شبت. ما تكثروش برشا من الشبت على خاطر الشبت راهو كي يكثر يمرر. باهي باش نقص معدنوس، هاو معدنوس. باهي وهني قصيت شوية سلق، هاو باش نحط سلق. هذه هي الخضرة اللي باش نعملها. باهي توا حطينا 3 انواع خضرة، انت تنجم راهو تزيد مثال كزبر، سبنيخ، تدبر راسك ما نصعبوهاش. المهم فما شبت، اما راهو فما عباد ما يحطوش شبت، مانيش نحط شبت. باهي حطينيش الخضروات تو باش نمعسوهم شوية باش يسيبوا الماء نتاعهم، وحتى من بعد كي باش نفورموا الشبتيه اسهل. donc على ذاك علاش حطيت كسكيس باش نمعسو توا الخضرة هذه بالكدا، وباش نحيو لها الماء نتاعها ومنها هي تذبال شوية باش من بعد اسهل لي في تفوريمها. باهي شفتوا هنا معسته بالكديك الخضرة، قد استقطرت منها الماء نتاعها الكل. توا باش نزيدوا البصل، والبصل لازم يكون الربعي الاخضر هذاك. donc هاني قصيت هنا، ها باش نزيدوا راهو البنه زاده نتاع الشبتيه تجي ياسر من البصل. بعد البصل باش نزيدوا مغيرفه ثوم مرحي، باش نفوحوا شوية. donc راهي الشبتيه ما تجي كان حارة، donc باش نحطوا لها شوية فلفل مهروش وشوية هريسه. حطوا لها شوية فلفل احمر، شوية تابل وكروي، ملح، فلفل اكحل، مع هذم باش نزيدوا شوية كركم، به تو باش نجيو ال étape هي راهو اللي باش تتلم، فحتى في هذا مش متفاهمين. فما شكون يقول لك سميد احرش، والاخر سميد ارطب، والاخر يزيد chapelure، فما شكون حتى يزيدك البرغل الجويد. انا خويا باش نفضها سميد متوسط، خير الامور اوسطها. هاي شوية سميد، باش نزيدوا عليها شوية زيت زيتون، كهو. ما بقى لي كان اخر حاجة باش نفقسوا كعبتين عظم هما اللي باش يلموا الخليط بالكدا. donc كالعادة ردوا بالكم فقسوا في حاجة قبل، نبداو sûr من كعبة العظم امورها هانيه. وهاو كنتبعوا بالعظم، كان حسيتوها يابسة ياسر نجموا نزيدوا كعبه اخرى. توا تغسل يديك ولا جواندوات، وهذا الكل باش يتخلط مع بعضه. هاني راجع لكم. دنيا فن وكيف وعيشة بنينة، وعيشة بنينة، تبعني نبني. باهي، الخلطة الحاضره، juste تو باش نعملوهم كي الكفتة وباش نقليوهم. donc خليو الزيت يسخن. entre-temps انا باش نعمل صوص خفيفة ليه. تبعوني. باش ناخذ زيت زيتونه في طنجره، باش نحط له شوية ثوم مرحي، كان لازم برشا ثوم مرحي. باش ناخذ طماطم، باش ناخذ طماطم زينة. راه كي نقول ناخذ طماطم زينة مش كيما نقول ناخذ طماطم معجونه عادية، معنا جربوها وتذكروني. الصوص هذه مانيش باش نقليها برشا، خاطر الطماطم ما تستحقش تتقلى، لا فيها قروصيه لا حتى شيء، وبالعكس كي تتقلى تكحلي شوية، alors que هي حمراء امورها واضحة محلاها. donc directement باش نمرق بشوية ماء. خليها في عقلها، تو من بعد نوريكم كيفاش تتفوح. تو الزيت سخن هنا، باش نبداو نعملوا الكفتة نتاعنا ونقليو. دنيا فن وكيف وعيشة بنينة، وعيشة بنينة. دنيا فن وكيف وعيشة بنينة، وعيشة بنينة. تبعني. باهي، كيف ما تراو الشبتية مازالوا 3 كعيبات وكهو. نرجعوا للصوص نتاعنا، قلت لكم باش نفوحوها شوية. donc باش نزيدها شوية هريسة عربي. شوية ملح، شوية فلفل أكحل، وشوية تابل. خلطها مليح. باش نزيد عليها قصيت أبراج بطاطا، باش نرمي معاهم جراين فلفل شايح. هنا pour moi كل شيء وفيه، راهو الشبتيه حاضره، ها هاي الصوص هذيك استناوها دريج وطيب، هذيك هي le temps اللي البطاطا طيب هكا هاو. ومن بعد باش نسربيو الصوص مع الشبتيه. تبع وعيشة بنينة، تبعني هكا هو. امورنا واضحة، الصوص طابت، البطاطا طابت. donc توا juste on va dresser. هكا هو الطبق نتاعنا حاضر. شبتيه تعمل 66 كيف، نعاودو نقولها à ma façon. انت اللي تتفرج فيا من الساحل، انا متاكد اللي يجي في الجهة نتاعك فما شكون يزيد ليا، والاخر يزيد لحم مفروم، الاخر يزيد حمص، الاخر يعمل في عوض السميد برغل ولا chapelure، وانت ما تحطش فيها الشبت. تبعني انا، تبعني وتذكرني. انا ما بقى لي كان نقول لكم نتقابلوا في حلقة جاية في بلاد اخرى، بلاد ياسر sympathique، راه الجاية راهي حاجة كويس. هكا نسكروا الوليد خاطر بالحق ما عادش نجم بريحه. واو. دنيا فن وكيف وعيشة بنينة، وعيشة بنينة. دنيا فن وكيف وعيشة بنينة، وعيشة بنينة. ومن دنيتهم فوق نايسينا. بنت سواني تونسية، ضاوية راوية من ميتها، حمرة على لون المحبة، تسلم لدياتي اللي جناتها والصنافة اللي خذاتها، حكرتها وسر ماكلتها ردتها، اللي يشوفها يعشقها واللي يذوقها يشهد لها. طماطم زينة، حرثنا، زرعنا، حمرنا، سقينا، صبرنا، جنينا، وبأجود أنواع الطماطم جينا. زينة، زينة الطماطم.